انا توا سنة كل سبت وحد نجي ندبر راسي، كل مرة نخدم حاجه، كل ما ننصب شوية سلق معدنوس كباس بصل direct يجيني الحاكم يفك لي سلعتي، يفك اقل منه. مرة هز chariot في 80,000، روحت نبكي للدار. انا عطاوني نصبه في marché l'abattoir فيها متر ونص. تو عندي كارتة بتاع اعاقه مهبوه من اللي تولد، يقعد يعطوني من الاول ال6 شهور الاولى ما نخلصش فيها، وبعد نخلص على روحي. قال لك ليه دوب ما تخدم خلص 350 6 شهور الاولى. هي انا بجيب 50,000 بسبيس نعطي للدولة 350. في 80 ربط مسلم دينار، انا نمشي وقفك ايه هز طلعها مطيشها في النيسان من تاني ولا حاسين، وروحت ما نحكي لكش. وانت ان شاء الله 6 شهور الاولى ما نخلصوهمش، خلينا نمشيو نخدم. علاش نهربوا ونجريو من الحاكم نحن كل يوم؟ اما باللي حسوا ريحكم عين رات عين ما راش، خلينا نخدموا معاك، خلينا ناكلوا الخبزه. انا عطاوني نصبه في marché l'abattoir فيها متر ونص. تو عندي كارتة بتاع اعاقه مهبوه من اللي تولد، في عوض يعطوني من الاول ال6 شهور الاولى ما نخلصش فيها، وبعد نخلص على روحي. قال لك ليه دوب ما تخدم خلص 350 6 شهور الاولى. هي انا بجيب 50,000 بسبيس نعطي للدولة 350. هاكا تو مسكر النصبه في l'abattoir. كان ما نخلصش انا نمشي نخدم، علاش نقعد قاعد نخدم من هكا؟ نداء ماذا بيا وجاه ربي، 6 شهور الاولى ما نخلصوش هتا نمشيو وننصبوا على رواحنا وكا، وربي يفضل لنا الدولة وقيس سعيد. كباع ال marché كي قدوة نخدموا بشوية بشويه، تنحى الفوضى، تنحى كل شيء. وانت ان شاء الله 6 شهور الاولى ما نخلصوهمش، خلينا نمشيو نخدموا. علاش نهربوا ونجريو من الحاكم نحن كل يوم؟ تو هما نحاونا من هنا. السيد الرئيس في باله بينا نحن نخدموا في l'abattoir، l'abattoir هكا فارغ، العباد ما خلصتش وماهيش normalement 6 شهور ولا ما نخلصوش، وبعد نخلصوا بشوية بشويه. والله ما يخلوناش ننصبوا. اول حاجة انا توا سنة باك ما عندي ما عني، كل سبت وحد نجي ندبر راسي، كل مرة نخدم حاجه. كيما اليوم عندي نهار سبت، صاحبي عطاني شوية سبدريه ما عادش. كل ما ننصب شوية سلق معدنوس بسباس بصل direct يجيني الحاكم يفك لي سلعتي، يفك اقل منه. مرة هز chariot في 80,000، روحت نبكي للدار. في 80 ربط مسلم دينار، انا نمشي وقفك ايه هز طلعها مطيشها في النيسان من تاني ولا شي عايطول حاسين، وروحت ما نحكي لكش. سلعه وزيد يهزني انا، وعندي زوز التزامات، انا تو في المركز زوز التزامات، وك تشوف يعني تو دورتها سبدريات، تو نجرب كان سبدريات خير من الخضره. كل سبت وحد نخدم، هو الحمد لله. بالله شنو ربحه هو كي يهز؟ يجي راهو يهزك راهو ب 30 40 اقل حاجه، تبدا حاط لهم كي معدنوس ربطه ب 500 يبدو 40 50 ربطه، مش نبيعوا معناها كيما العباد اللهم صلي على النبي. هما راهو عندهم الحق، وزيدهم عباد مامورين. هما باللي حسوا ريحكم عين رات عين ما راش، خلينا نخدموا معاك، خلينا ناكلوا الخبزه. مازلنا هاك تشوف الجيل ما عادش عندي نعمل، يعني نمشي منتر نفك نبيع الزط. الحمد لله يا ربي، لا عمري تشديت نهار، لا عمري توقفت نهار. marché l'abattoir تابعكم، احنا خويا نخدموا في الكياس خويا.